شايفين؟ روعه. قشرتهم هو بيحكوا للترمسات. ترى قشر الترمس بيقولوا في فائده يعني، بس انه هلا هو يعني فيه فائده بس طبعا بيعلق بالحلق يعني. صح زي صح. كيف بيقولوا كمان البذر الابيض القشر تبعه مفيد، بس اذا بتبلعه بتروح فيها بتنخنق. اكيد 100%. فبس هي اكثر شيء دوار الشمس هذاك مصيبه اذا يي هذاك اذا علق يا الله شو بحب هذا البذر. انا بقى يعني ببعده على الاطفال جدا لانه مش على الاطفال، بس انا عني ما ببعده. تلاقيه مع كاسه الشاي وانت بتاكل بذر دوار الشمس هذا وبصمات ايديك على كاسه الشاي. بصمات الملح. بصمات الملح بصمات تلاقيه تفضل يا ستي. يلا بسم الله. بدنا نضيف الخس الايسبرغ. هلا هاي فعليا يعني اكيد اخصائيين التغذيه ادرى. بس الترمس كثير مفيد حتى للدايت، بحطوه يعني من والله احنا كانت نور جهاد راح تكون معانا، بس للاسف مش راح تكون موجوده معانا بحلقه اليوم نظرا لظرف طارئ يعني، فان شاء الله يكون المانع خيرا ان شاء الله يا رب. واكيد راح نحكي، بس معانا اخصائيه الكيتو سلمى بتقدر تساليها. هو سمير عمل لي قهوه. عندنا اخصائيه كيتو. تعالي سلمى اطلعي الفقره. سلمى صح سلمى والله تطبخ طبخات كيتو. نفسها زاكي على صراحه اسمع عملت بيتزا مره. حتى بعثت لها قلت لها سلمى هلا ابعثي لي ريسبي. بيتزا بس بالبيس دجاج. مش طحين. في مخبز هون بتجيب منه. لا هي عملته هون تقول لك لا بمزح. نفسها على الاكل طيب. نفسها على الاكل طيب. بس اسمع البيس مش عجين، البيس دجاج. هاي هيك كيتو يعني كيتو بس كثير زاكي بدون خبز يعني. خبز؟ بدون خبز. سهله سلافتك انت. تمام. هلا ضفنا الخس، بدنا نضيف ايش يا سمير؟ الجرجير. حلو. قلت لي وين عزمت تامر بالانيفرساري تبعكم؟ على خطبة ابن عمي. بحكي له وين عازمني يا تامر؟ بقول لي عازمك اليوم. ابن عمها. عازمك على خطبة ابن عمك. وانت منزله على السوشيال ميديا والانيفرساري وعملت فيديو كليب يا سمير واغاني. طيب. لا هي كتبانه ما هي على الستوريات. ومع بعض الى الابد ومش عارف ايش وهذا، وبالاخير طلع عازمك على وعزمني على شو اسمه على خطبة ابن عمي. طيب هلا بدنا نضيف البندوره الكرزيه، انا مقطعيتها هيك انصاص. اوكي تمام. كم سنه هيك لك ما شاء الله متزوجه شيف؟ قبل ما انق يعني على الموضوع. قبل سمير استنى احسبهم لانه قبل ماث صفر. اي سنه؟ يعني من 2008 ل 2026 يعني كمان سنتين بصير لكم 20 سنه. 20 سنه 18 سنه. واو 18 قربتوا على المؤبد. خلص اليوم انا وتامر رحنا فيها. ما شاء الله قربتوا على المؤبد. ما شاء الله. ابو عون 2 مؤبد معه. ابو عون راح فيها معناته. ابو عون 2 مؤبد ما شاء الله. ابو عون صحي عديني لقى حاله متجوز. هلا بدنا نضيف الترمس اللي مقشر. تمام. سمير حاول يلطش نصهم بس انا ما سمحت له. يعني مقشرات جاهزات روعه بدل لانه مقشرين جاهزين. بده ياخذهم معاه على المباراه. هي في هناك بالثلاجه. حمزه صوالح بشجع كل بلدان العالم، واشرف الخلايلي بشجع البرتغال. زميلنا ابو نواس بيحكي لي سمير اذا بتفوز البرتغال بكاس العالم الك مني لحالك صدرك نافش، شكله بحبش الدون بحب ميسي. احمد ابو نواس. خلود الزعبي كل التحيه والتقدير الك. طيب شو كمان حنحط؟ هلا بدنا نضيف بصل اخضر هيك شوي على الوجه. ترى انت لما نبهتيني وانا جنب الصحن عرفت انه ترمس ولا فكرته ذراي. ما هو لانه مقشر شايف. عشان انا مصرة على المقشر لانه بياخذ وقت. نعم. نضيف الذره. ونخلي الباقي لمين؟ لسمير عشان ينقرش عليهم. اوكي يا ريت. وهو بتطلع على المباراه. طيب للدريسنج بدنا شو؟ استنى شوي. هيها وجدتها. في كلمة يوريكا
واحنا صغار كانوا يحكوها يوريكا انه لما نلاقي شيء. لهلا نفسي اعرف انه معناها لقيتها يعني وجدتها. يوريكا كان برنامج اطفال صح؟ بس هي إلها معنى. ولا شو هذيك اللي كانت؟ هي برنامج اطفال بس إلها معنى. كان شيء الاستاذ الفاضل موسى حجازين. يوريكا بتذكر شيء زي هي كلمه يونانيه اعتقد. ما بعرف اللي هو كيف اختراع الشيء او كيف صار الشيء، اتوقع شيء زي هيك يعني. طيب هلا خليني امسح هون اعزل شوي بعدين ابلش بالدريسنج. وجدتها معناها؟ وجدتها صح. يوسف ما هي لغته ايطالي ما شاء الله. يوناني. حلو حلو حلو. زيت زيتون. بنضيف عليهم عصير الليمون. هدول معصورين فريش يا سمير. يا عيني. وهي كل ما كانت حامضه اطيب صراحه. بدنا نضيف خل. اوكي. بدنا نضيف المسترد بس بدي وين بدك معلقه؟ انا بجيب. هاي جايب بوسكع قدك هون. لحجمي. وكل واحد وحجمه يا سمير. نضيف المسترد. كيف وقت نمر عليك هذيك المره؟ نمر عليه وانا مع الشيف عمر. وبدنا نعناع ناشف وطبعا بدنا نضيف ملح. اوكي. وجايبين ملح صحي يا سمير شايف؟ همالايان سولت. وهلا بدنا شو نعمل؟ نضرب. في حدا من اولادك بشيف بتحسي عنده ميول لموضوع الطبخ؟ صدقا؟ لا أوكي. حاولت يعني هذا بس بلكي لقدام ما بعرف بجوز يعني تطلع هاي انا كل يوم الصبح وانا نازل من السياره على الشغل بشوف اذا في عندي موهبه هيك اقدر استفيد منها وما اداومش. بحاول مع الفاضي. طيب هلا بدنا نضيف الدريسنج. بسم الله الرحمن الرحيم. وهكذا خلصت سلطة الترمس. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. خليها تتشرب هيك براحتها. بس انا ايش بدي احط لها شيء هيك؟ انت والله يفترض انك تحطي لي بصحن اذوق يعني. هلا بدي احط لك، ما هو في هناك فبدي احط لك بس شوف شو بدي اعمل. حطي لها جبنه. بدي احط لها شويه جبنه بارميجان. هلا ما مش انها اساسيه بس هيك. بس عشان نعطي لسمير هلا. لا زيدي عليها جبنه. حاضر حاضر يا سمير. يا عيني على الجبنه يا عيني. كثري جبنه عادي. هاي كترت يا سمير عشانك والله. الله يسعدك. طيب بضل تسكبي لي. يلا هلا بسكب لسمير وبجرب. طيب ناخذ شوي من التعليقات انا.